Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha wal-layli idza saja ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ مِنَ الْأُولَى وَلَسَوْفَ يُعْطِيكَ رَبُّكَ وَعَلَّمَنِي الصَّلَاةَ إلى أولادنا الصلاة وتدبير الصلاة كل إسراء ونسير أدوار الله فضلك لبعضك خير والتقوى الله فاطمة اسم المسلم في أمر الإمام المسلمين دارني إمام دبر مصر مرشد بدي باني بدي مدرسة مولانا مشرف سيد رحمه الله دارني داري في وفاة دارني مولانا أقصى الجماعة مرشد من داري الجار كذا ولا يقال كل تدبير سواه